لا لا، هذا اخر سعر، ما اقدر. يلا يبا، مع السلامه، مع السلامه. تدرون تقدرون تبيعون موتركم بدون لا تردون على التليفون؟ يعني كل شوي واحد يدق عليكم. بس كنا حر، صح؟ خل اروح داخل واشرح لكم. application موترجي، الله يسلمكم، هذا شفككم منه؟ الاتصالات. هم يردون على الناس اللي تبي تشتري السياره. شو يسوون؟ يجون يصورون لك سيارة professional، برا وداخل، 360، شغل مرتب، ويفحصون لك السيارة 71 نقطه، جير، شاصي، ماكينه، كل شيء بالسيارة يبين معك، ويعرضون لك السيارة ويبيعونها لك. طبعا الشيء هذا انت يفكك كشخص انه كل شوي يدقون عليك. مثلا انت شخص مشغول، تسافر وايد، بنت، ريال كبير، حرمه كبيره، تبون تبيعون سيارتكم بس ما تبون كل شوي يجابلون زباين والناس اللي يدقون عليكم وكذي وهذا، هم يفكونكم من كل هذا ويعطونكم افضل سعر حق سيارتكم ويبيعونها لكم. هذا account هم، سووا لهم follow، نزلوا ال application وشوفوا، اي استفسار تقدرون تسالونه.